السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. دي متعلقه ايه؟ الاخضر والاحمر، الاخضر والاحمر، وهنا احمر واصفر. هنيجي هنا في الكتاوت، ادي الاحمر هيتحط في الاحمر، وادي هنا الاخضر هيتحط في الاخضر. دي الفردة الاولى. الفردة الثانية الاحمر اهو مع الاحمر، والاصفر مع الاحمر مع الاصفر اهو. تمام. هنيجي بقى هنا، ادي الاحمر اللي فاضل، دي سلكتين البطاريه الارض والكهرباء. ادي الاحمر كهرباء مع الموجب في البطاريه، موجب في البطاريه، وادي الاسود سالب في البطاريه اهو. تمام. ده بقى الازرق ده اللي هو سلك الضرب، اللي هو هيروح للطاره او هيروح للزرار اللي هو هيضرب منه الكلاكس مع الارضي اهو. تجربته مع الارض. بسم الله الرحمن الرحيم. نغمه